السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وعافية. أهلا وسهلا بكم معنا في هذا المقطع. اليوم نتكلم على أسعار السيارات في سوق ولاية بسكرة، اليوم الجمعة 7 من شهر أفريل 2023. عزيزي المشاهد، السوق اليوم دخلوه السيارات بزاف، ما شاء الله. الأسوام يبدو أنها مستقرة. السيارات فيها، السوق فيه سيارات جديدة، سيارات قديمة. ما تنسوش اعملوا لنا اشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو أعزائي الكرام، تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أعزائي الكرام، جبنا لكم اليوم هذه السيارات. نبدأ بهذه السيارة الأولى اللي هي كما راكم تشوف فيها، هذه السيارة تكون جولف. هذه الجولف اللي راكم تشوف فيها أعزائي الكرام، صاحب السيارة الرقم نتاع الهاتف بتاعه هو 06 61 28 28 54، لكل الاستفسارات أو المعلوم أو أي معلومة تحوسوها على المهتم اللي راح يحوس على المهتم بهذه السيارة، يقدر يراسل صاحب هذه السيارة عن طريق رقم الهاتف الظاهر أمامكم في الشاشة. عطاونا 12، 112 ماشي. أعطاوه هذه السيارة، أعطاوه فيها 112 مليون. 160 في ملبسة. ماشية 160 ألف كيلومتر وهي سيارة ملبسة، كلش فيها d'origine. فيها les ailes arrière peinture. عزيزي المشاهد، كما راك تشوف هذه سيارة ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك، نتمناها لكل حبيب. فيها الموتور un 6. 06 61 28 28 54. هذا هو رقم صاحب السيارة، لمعلومات أكثر اتصلوا به. فيها موتور un 6 كما راكم تشوف فيه SR، ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك. هاي نقية، قال لكم ماشية 160 ألف كيلومتر، ما شاء الله. شوف الله يبارك، ملبسة لبسة بجديد. عطينو كما قلنا. الآن مع هذه السيارة 308، كما راكم تشوف فيها 308، سيارة بيجو. صاحب هذه السيارة رقم الهاتف تاعه هو 06 58 00 89 53. لأي استفسار حول هذه السيارة اتصلوا بصاحب هذه السيارة حسب أو عبر هذا الرقم. عطاوني 150. عطاوه 150 مليون سنتيم. ماشي 337. ماشية 337 كيلومتر. ما فيهاش معاودة. ما فيهاش معاودة، لا peinture لا يديك لا يجيبك، ما فيهاش معاودة. 112 un 6. فيها 112 un 6 كما راكم تشوفوا فيها. السيارة ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك، نتمنى لها لكل عزيز وكل حبيب، نتمناوها له. سيارة ما شاء الله toute option 308، وما أدراك ما 308، شركة بيجو المعروفة عالميا. معليش 06. رقم الهاتف استمعوا لهذا، هو رقم هاتف هذه صاحب هذه السيارة. 85 00 89 53. معليش 06 85 00 89 53. هذه هي سيارة دخلت اليوم سوق بسكرة، اللي راه مهتم بها يمكن أن يتصل بصاحب السيارة 308 بيجو ما شاء الله. عزيزي المشاهد، في آخر هذا الفيديو ندعوك إلى الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالإعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.